الموتور ولكن راه متبقاش تقلب بزاف، صافي. ال rodage هو ما تخنقش الموتور، ما تخنقش وما تقلش عليه، ركب عليه بوحدك وما تخنقو صافي. اول حاجة ما تركبش deux places. كاين هاد اللعيبة دي، ما تركبش deux places. ثاني حاجة زائد ما تبقاش كتبقى تدور بموتور في الدرب شحال ما كيترودا على شهر، حتى سير عطي مول الطريق، سير قلب على غرضات بعاد قديهم، ضرب ديال مو ديك 500 كيلومتر، ضربها في السيمانة الاولى ضربها. هذاك الشيء اللي درت انا نهار اللي خرجت C50، الله باش جاي من la maison باش دارت عاد ال cycliste بريباريتها، تم شديت بها l'autoroute، مشيت بها المزاب وعاود رجعت وعاود مشيت بها، عاوتاني ديت معايا واحد الدري. هادشي راه كنقولك باقا rodage، ولكن كانت مبريباري. المهم راه كلشي على طريقه الاداء، راه ما كاينش شي قاعدة كديرها كلشي. المهم انا قلت لك اختصرتها لك بان الموتور ما يتخنقش، ما تعطيش طلعات قاصحين، ما تركبش عليه الثقل، وتشو طريقتك. 40 35 40. كيفاش 54 40 35 يمشيها première ولا مشاها première؟ يعني فرقع الماكينه. استراح استراح، راه قلنا لك ما يتخنقش، ماشي 40 35. 35 ما تفوتيهاش. ثالث حاجة الموتور غضرب به 300 310. لا لا، ما كايناش 300، خصك تضرب به 500. سمعت صنت حتى براسك ما عارفش هاد القضية دي ديال السلسلة كتنقص منها دار صاوي. 320 غتبدل الزيت. كيفاش 320 هو غيتمشى هاد ال multimètre تابع، حتى غضرب 500 كيلومتر غتمشي تبدل الزيت وغتزير السلسلة وغتمشي تضرب بها عاوتاني 500 ثاني، غتبدل الزيت ثاني وغتنقص درسه من ديك السلسلة، حيتاش الماكينة ملي كترودا تتجمع صافي. هذا هو ال rodage 320 399 باش غتعرف انت. رابع حاجة الموتور غتضرب به 600 كيلومتر، غادي يمكن لك تنقد الكابل شي شوية، الله يسهل. تنقض ضرب به 600 هذا.